مي ها نتوما المتبعين، جات مي موجدين لك واحد المفاجاة للدار. ديال شنو؟ فرشنا لك البيت. بصح؟ هاكي الكاشكول، غمضي عينك. والله المتبعين عاد داخله امي، وحق الله الا عاد دخلات. يلا دخلي شي واحد المفاجاه. سدي النيت. شحال هادو؟ شحال هادو؟ ما كان والله ما كنشوف والو. يلا هاجي حلي الوليد، بلاتي نحل الوليد الباب. حلو الباب. وليد كاع ما شافت امي المفاجاة. يلا دخلي. واحد جوج. شوفي بعدا الكركبه اللي درنا لك في الدار. هاجي فين غادا؟ ها هي الدار هنا، ها هي الدار هنا. بلاتي. اسميتو ها درتو. واش متوقعه امي في البيت درنا لك؟ شنو درنا لك في البيت؟ ها؟ حلا وليد العينين. وي وانتم شوف المتبعين، شوفي ما كيصبروش هادو. كيفاش ما كيصبروش اختي؟ هذاك راه 5000 ريال. وشوف يا امي تفكرناك وزايدها بالهضره. والله نسيت ما كاين الفورمون، ما كاين والو. عرفتيها بعدا؟ بعدا والله العظيم الا كنت راني وجده واحد الطاس نشركو مع المتتبعين في السطح. فين هو؟ عقده مسكينه. شو المتبعين راه خويت البيت حالتها حاله. ان شاء الله غنسيق هذا الشيء. وحيت خويا كان كيدير هو يدير هذا الشيء وخرجت البيت. خرجت البيت المتبعين هنا تنساليو نردها. خلاص الصالون راه مدركش. شعلي الضو كلشي مدركش المتبعين. شتا هادي كاع ما جا معنا هادشي، كلشي مرون. ها انت الصحراوي وريهم هذا ديالك كاع ما وريتيهم. ويا جا صاحبتي بعدا وريهم. فاش درت انا كنت دايرة كنسخن انا هنايا. وريتيها لهم البارح. لا هذا دروك راني العشية حتى جاب الفورنو. الفورنو. ايوا انتم المتبعين هذا هو الشوفو ديالنا. فين هي سميتو؟ هاي انا الخول. ها هو دا الشوفو والبوطه ديالو المتبعين. ايوا راه الظلام دابا. نمشيو ان شاء الله نشعلو الفورنو ونكملو معكم la vidéo. راه كلشي مدركش، كلشي حالته حاله. ايوا هذا ما كان المتبعين. فين غادا زربانه الصحراوية؟ فين غادا زربانه؟ شكون جا؟ ما شكون جا؟ شكون اللي حل الباب؟ محلول والله بنادم ما ياكل ما يشرب، راه العافية هي كلشي. بنادم يوجد عويدات كيكون واحد البرد الصباح ديالو، راه الا ما كانش الفرن ما كاين والو والله العظيم. وخلاص غنبقى نشعلوه غير في العشية. شوف نهار كاع كندير الغدا هذا. لا امي يا شي حديده ما عرفت كون كانت عنده ديك اللي كتكون هنايا راه النواله فيها ديال هذاك الغرف ديال الجوج. شوفوا الدنيا. النواله راه فيها. شوف مع داك الشطب وداك الشيء. شوف هادشي كامل خاصو يتسيق. ها خلاص بدات تتقشرنا. هاد الصباغه اللي درنا هادي غادي يبدا ان شاء الله. ماشي صباغه هادي غير اشوف. واش هذاك المربع؟ سير جيب بالضبط. سير ليك هنا. ما عرفت. سير وليد بالك ما عرفتش ما والو. المهم المتبعين تابعوا la vidéo ان شاء الله. تقدمنا امي الفرنو وحنا معكم. الله عرفتي ما كاين ما احسن من العافية والله الا واحد. شوفوا تبارك الله. الحنة. ايوا المتبعين ان شاء الله غادي نجمع هادشي ونسيق هنايا، ولا غندوز غير شوفه في البرد وصافي. وان شاء الله غادي نرد هادو لبلاصتهم هنايا. وحيت كانوا المتبعين كلاو عندنا دوك الناس مساكن، وكانت ردات امي هنايا هادي حيت كان جوج جلسات وصافي. غنرد ان شاء الله هاد ال fauteuil لبلاصتو. ايوا صافي المتبعين تابعوا la vidéo ما تمشيو فين. ايوا كنت باغا نوريكم راسي ولاني ما علاش ما دايراش الزيف. ايوا تابعوا المتبعين الفيديو وما تمشيو فين. ايوا ها انتم المتبعين شوفوا امي راه دايرة الخبز هنايا فوق الفرنو، وشوفوا تبارك الله الفرنو راه شعلناه. ايوا امي كي جاتك الجلسة؟ ايوا شنو نقول لك راني يا وينا سكتوا راه كنصور واقيلا. راه الجلسة نيت زوينة. ايوا شوفوا المتبعين ودرت حتى اليوم على الفرنو. كبي امي راه انا اللي شحرت ولا تكذبيش. لا تكذبيش انا اللي شحرت. بلاتي نشوف. شوفوا فوق الفرنو يا المتبعين. فوق الفرنو والله الا عرفتي واحد الكاس ولا ما نقولكش 5 5. غير الخبز والزيت احسن ما يكون. احسن ما يكون. ايوا المتبعين وجمعت البيت. ها هي الجعبه ديالنا هنايا، جمعت الدار وجمعت البيت والكوزينه ديالنا المتبعين. بلاتي نجعل درتها لها بالتسيقه. ها انتم المتبعين وجمعت كلشي. وان شاء الله هاد القزبور هذا باقا نقطعوه ونطحنوه ان شاء الله في الهاشوار. مالك يا امي؟ ها شوية الخبز 3 ايام هادي. ها وسخنات امي. زيدي امي تقرمل، زيدي زيدي تقرمل. والله حيت كتقرمليه الا كيولي يا سلام. لا شقه. ايوا داكشي اللي كاين للمتتبعين، وبغينا ان شاء الله نكمل لكم الفيديو باش نلوحوا لكم اليوم، والحمد لله امي راه رجلها شوية. ايوا اللهم لك الحمد، ملي زينتها ملي ركلتها بالزيت، ملي ركلتها بالزيت ولات شوية بعدا. ايوا داكشي. والسبيدله ما كنبقاش كنخرج السبيدله من الرجل، واش البال واش ما نعرف شنو. ايوا الله يرزق الصحة والسلامة، وكل واحد الله يخلي له صحيحته. هذا الشيء اللي نقولوا، وإلا ما كانت الصحة راه ما كاين والو. وييه ما كاين والو خلاص. ما عرفاش نديرو امي الغدا. اللي جاب الله الشتوى هذه اللي جابها الله ياكلها بنادم. مع عندنا متبعين الخبز البات شي يومين ولا خاصو نيت شي كوكوط ديال البطاطا والحلبه. الله نيت اضربو وكل. ايوا تشهينا يا امي خبز الشحمه. ها والله الا تشهيت خبز الشحمه. ايوا شي نهار نقول لربحه يا جي ونديرو ان شاء الله. ايوا تزندنا يا المتتبعين، عرفتي ولا احسن حاجة واحسن جلسه كلشي البارح. والله يا كيشتي نقول لك الا نعطيك الماكلة تاكليها وتقولي نسخن وما ناكل. ياك امي قبل ما نديرو الفرنو هذاك هو القنت ديالي، ما كنقدرش نتفرق عليه. ما تفرقيش كاع، ما تقديش تفرقي، واخا تبغي تفرقي ما تقديش. دابا ملي درنا الفرنو شعلتي الصباح والله الا نضت قديت الشغل، غسلت الماعن سيق وداز كلشي ناضي. ايوا الا كانت الفرنو نقي، ديك سميتها الفرنو جالسة حداه، راه تنوضي تقضي وتنوضي الا كنتي سخونة راه كلشي تقضي، الا كان البرد عليا برد علينا وعليكم كلو. وييه داكشي اللي كاين المتبعين. وهنايا جمعنا المتبعين ال séjour، ها هو هذا جمعت كلشي، والصالون خلاص كلشي جمعناه. ما بغيتش نوريكم راسي في المراية راني ما دايراش الزيت. ايوا شنو امي؟ ايوا راه كنشوف المتبعين واش هو هذاك ولا لا. ما لقيتش باش نكمل الدقائق، وكل مرة كندور عندهم نكمل بها. عاودي اش نقول لكم، راه حتى التصوير راه صعيب، الله يعاونك يا صبر كل نهار. ايه والله انا صعيبة. اشنو قالت لي حنان؟ غنمشي عندها في هاد الايامات، تنايي واش طايحة من الشجرة، واش طايحة من الشجرة ولا ما نعرف شنو قالت لي، حيت ما مشيتش عندها. مقطوعة من الشجرة، مقطوعة من الشجرة. تنا واش انا مقطوعة من الشجرة ما جيتيش عندي. ايوا غادي نمشي عندها ان شاء الله، وغادي نمسك معاكم داكشي اللي ديت لها وداكشي اللي بغيت نمشي. كل واحد الله يخلي لهم وينتو ويخلي لهم مالين دارو. قلت ماما علاش ما جيتيش عندي، واش انا مقطوعة من الشجرة؟ قلت لها بنادم حتى كيتغرب، عاد كيولي يفكر في الوالدين. قلنا ماما واش انا مقطوعة من الشجرة؟ انا بنتي انا ما مقطوعاش من الشجرة، غير الخدمة وهذاك الشيء هي اللي والبرد دابا. ايوا لابد ما البرد راه الا ولدتيش بنادم راه ولدتيه في البرد وولدتيه بلا برد، راه خصك تفهمي معاه. واش نقول لكم، الله يسمح لنا من الوالدين، الله يسمح لكم حتى نتوما منا. تنشرك معاهم الزيت اللي شريت، حتى ان شاء الله داك الفيديو بوحدو ان شاء الله. نشرك معاكم الزيت اللي شريت، لحقاش داكشي علاش خدمت وضربت تماره. ايوا هذا هو، الا ما درت كل واحد كيجيب شوية راه كتجي ديك القضية زوينة. قالت لك فاطمة الزهراء لا لا ماما ما تمشيش ما تمشيش، قلت لها سكتي عليا، انا مولفه هاد الحوايج خصهم يكونوا عندي في الدار، غادي نجيبهم ان شاء الله يا ايوا الله يرزق الصحة والسلامة ويجيب الرزق والتيسير. هذا هو اللي نقول لكم. ايوا شكرا لكم على المتابعة ديالكم، شكرا لكم على النهران ديالكم. ايوا وهذا هو اللي نقول لكم، والله يكثر خيركم. ايوا مع السلامة المتتبعين، درنا شي غدا ونشاركوا معكم. ايوا ان شاء الله غندير داكشي اللي كتب الله، غندير الطاجين الله على فوق الفرن. ايوا صافي اللي بالك امي. راه بان لي طفى مازال ما تقرمل الخبز. لا لا ما طفى والو. ايوا تابعونا المتتبعين ديالنا العزاز، الدار مسايقه كلشي جامعه، والله الا كلشي لقيتوه. شوفوا الارض كتقشع، المهم كلشي لقيتو. ايوا داكشي اللي كاين المتتبعين، تابعوا لا فيديو ولا المهم ما عرفتش شنو نقول لهم. حتى ندير نشوف مع الطاجين صافي اللي بالك امي. يلا هاني غادي نفرق الطاجين معاك. بديتي؟ ايوا انتما المتتبعين ديالنا العزاز، قربوا لي تقربوا، راه ما شدكمش علاش راه كنصوروا. ايوا كيما تشوفوا بحال مالكي امي كنصوروا. ايوا راه كيطل دابا يبان. ايوا كما قلت لكم المتتبعين ديالنا، امي داتنا الطاجين واتينا فوق الفرن، عرفتي واحد الجلسة الا والله الا ساك السي والد. كي جاتك الفرن والله الا الناس عرفتي لا اجي قربوا والد الطاجين، اجي واخا ما شفتكمش. انتما تشوفوا الطاجين ديالي، ها انتما راه طيبتو غير في العافية. واحد الريحة يا المتبعين ما دايراش. انا التليفون. كي جاك الطاجين فاطمة الزهراء؟ عمي الله يعطيك الصحة، الله الا ها طاجين. انت سخون، ها شوفي نيت. ما دارت فيه كاع الخضرة، الفلفله. درت فيه الفلفله، بطاطا، مطيشه. بطا. درت فيه حتى واحد الدنجاله، كلشي كيطيب على العافيه. داكشي اللي كاين المتبع انا. ها شوفي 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 النبي، ها شوفي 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 كي جاك فاطمة الزهراء. الله الا 5 5. وتحية لكم المتبعين بزاف بزاف، والله يخطيكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. ايوا المتبعين، قولوا لهم في les commentaires تديني لفران، راه بغيت نمشي لفران نشوف ثلج. والله المتبعين الا الحلم ديالي، ماشي غير الحلم ديالي، نيت كنقول غير فوقاش نمشي فوقاش نمشي وما كتبش. سبحان الله، كنا دايرين حنا والبنات نمشيو وما كتبش. وكنقول لهم المتبعين اليوم غدا، اليوم غدا ديني، وما بغاتش ديني. اليوم الفورنو راه بنادم ودي. لا بعدي شوية، راه كتباني في تحت الجامع، ما كتبانيش. قلت بنادم الفورنو هو كلشي، اللي ما كانش الفورنو داكشي اللي جاب بنادم الله ياكلو، ووني الا ما كان السخونيه راه والو. البرد عمري ما فات فيا، دايما دار خص العواد يكون عندي العواد باش يكون الفورنو دايما كل العام. راه ما كاينش الفورنو ما كاين والو. دابا كي جاتك الدار دروك بالفورنو. والله الا 5 5. عرفتي المتبعين شحال في الساعة دابا؟ 6 ومازال ما تغدينا. لا درنا الغدا، راه كلينا داكشي اللي كتب الله الصباح، فطور مزيان، ما كانش اللي بغى، ما فطرنا حتى ل 11. سبحان الله، في هاد الشتا كيتخربق. ايوا وقعت حتى عييت، قلت لهم انا غادي ندير هاد الطاجين حيت يجيو الدراري اللي جا ويتكل السخون. ايوا اللي زاد اللي قطع على شي حاجة نديرو شي حاجة. هو داكشي اللي كاين متبع، انا هما غير الفورنو البينوارات اللي عنده شي peignoir جابدو. المهم عرفتي تبارك الله واحد سماه هذاك. هذا درت فيه رسخ ديال كنقطع منه نزيد منه العافية. اي والله الا عرفتي سخون، ها مزيان بدا تيتقشر المتبع. شوف هاي هذا بدا تيتقشر. شوفي شوفي غير الورقة ديالك اللي ولات، ها انت طابت على حقها. سمعوا لي الصوت، سمعوا لي الصوت. سكتي سكتي امي، سدي الطاجين سدي الطاجين، اسمعوا الصوت. البراد كاين. واسكتي امي، فين هو؟ بلاتي بلاتي نشوف كاين الجمر. سمعوا الصوت، بلاتي انا سكت. دابا تحركتي واسكتي. ها راه العافية اللي تشوط اللي تحكي سكتي ليها تشوط. ما تخافيش، قالك الحاجة اللي تخافي تخسريها خسريها من دابا. مالكي؟ راه الحاجة بنادم يحاول على حوايجو، راه كلشي غالي. والله الا شوفي يديا داك النهار فاش خدمنا في الزيتون، دابا راه ترقعوا شوية. هما يدك شي ديال شي حنة. ايوا الله يرحم هاد المراة ويوسع عليها. امين. الله يجعل سيدي ربي يحن علينا وعلى المسلمين حتى يجيبها الله. ايوا انتم المتبعين الصويت، سمعوا سمعوا. ها هي الزيت فاطمة الزهراء، واني خلي حتى تولي تدير في ديال 5 لتر. ايوا هذا ما كان، وكنتمنى تقبلوا على la vidéo ديالنا واخا الاضاءة مظلمة شوية. ان شاء الله نجيبوا الخبز. مالكي مالكي؟ وقتكم المتبعين تابعونا ان شاء الله، نحطوا الغدا ديالنا نتغداو، راه ما تغديناش. ايوا صافي، وهذا ما كان المتبعين، وهذا هو la vidéo ديالنا، وشكرا لكم بزاف بزاف les commentaires ديالكم، ومع السلامة.